troisième الثانية و cadet ما هناش. العقل علينا جدو ما تبادلناش. ايواش الحاج هيا فيها ولا فيهاش؟ هاي والله signal faible كيف كيف سبحان الله، ظهري تعوج وما جاتني حتى. واش هي؟ واش؟ وشنو هاك تشوف تلفزيون؟ ها signal faible. ها pourtant خليته لاباس عليه البارح. هذه يد مساتو يما و officiel جيمي، parce que هو اللي يضل يسهر مع المسلسلات وديالو هادو. لا لا خطيك منه هذاك، هذه الريح تاع البارح. مش مريح يما، انا منيش فالو جات الريح، جا الشتا وما صرالو والو، officiel جيمي يما. واش قالوا جدو؟ قافز كي جدو يفيق لنداك يطيح. وهذاك ربع راجل هذاك يبات يتفرج في المسلسل نساء حائرات. والفيلم تاعي قدور البلاندي ما خلانيش نكملو. نهارك يما يا وليدي، انا غير على الاحوال الجوية برك باش نشوف كي راني خارجه واش نلبس واش ما نلبس واش ندي واش ما نديش. ساهل دوك نسير ريكليوها ولا ال météo في تليفون انا في 2016 يما. نسيبتي c'est bon راك فرحان خسرتو. واش التلفزيون؟ ما مسيتوش انا، ما توشيتوش انا. تكذب، شفتك البارح انا كنت تشوف في النساء حائرة. هيا شفت النساء الحائرات في الست بعيني انا. عندك العين واش وانت لسانك قاطع. جيمي كادي تهدم شوية. جيمي وليدي يسجيك على وجهي، اطلع شوف بالك l'assiette راهي دايرة بالك، ها روح صيرها وروح. واه jamais ما زلت صغير ويسحقوني وراني طلعت بعيد شر بعيد شر كاش ما نخاف. تخاف تما كي تاكل وتنني وتشبع ما تخافش. ما نقول لك يا سيدتي دوك نطلع والرجلي طفسي ان شاء الله ما نخافش وان شاء الله على وجهك يا سيدتي الاولى والاخرى راني رايح. روح الله يسترك، روح وليدي روح. وانت كاش ما يصرالي بنهضر. هاتي تشوفي الخبز. ايوه صحتك. صحيح تسلمك. تعرف والله يا جيمي مسكين غير هناني من المشكل هذاك تاع التلفزيون كيخدموا. بارك الله فيها على كل حال. اسمعي وجدي روحك وجدي كلش على خاطر العشية نمشيو، وماشي كي نوصلوا ليه تقولي لي راني نسيت ونسيت ونسيت. يما الماكلة بنينه من بكري، بصح اليوم journée spéciale. مسخر عليكم. هاي جات ها. بطيتي بنتي. بدي واحد ال circulation. عطية حبيب بورك شحال جيعانه. شوف اليوم دارت واحد ال soupe على العجوز الله الله. طيبتها يما. bien sûr. حتى بتجي مش حيحب الماكلة ديالك. هذاك الحطب ياكلو هذا يرحيه. الدور. يا وليدي حبستها لي هنا برك ما تنبش. ما تعرفيهش يما غير منه. انا غير منه ما نحبوش كي قابلني برك. déjà وين راه جيمي؟ شكون هذا جيمي؟ يما c'est pas كاع اليوم ما راح لك ال réseau، وين راه جيمي؟ ايه صح عندها الحق، وين راه جيمي؟ اليوم نهار كامل ما شفتوش، بلاك يكون في بيتو والله في الحمام. هذه ما شكيتش parce que عباك ça fait 6 ans ما ندوش با. الدور. شكون جيمي؟ جيمي واحد الصامت. جيمي جيمي شكون هاد المرأة راهي تعيط؟ شكون؟ مرت الصامت. سبحان الله، واحد غايب من الدار وواحد ما فاق. ها وقيل بكل قاسك ما عرق النسيان. جيمي. جيمي، c'est pas normal. اللي ما توخت في راجلي توخت. واش درتولو؟ واش درتلو كادي؟ ها وين راه راجلي؟ وين راه راجلي؟ جيبوه. صافا مسكينة، جيبوا la salle ديال السبيطار. راضية راضية، هي بركاي دوكا، يرحم بابك فهميني علاش راكي تبكي. جيمي درك يجي. بصح jamais لا خرج في حياته. ما تقدريش تعرفي، بالك راح عند يماه ونسى روحو، ها بالك هدا ربي وراح يحوس على خدمة، شكون شاف؟ c'est pas normal، قلت لك jamais لا خرج من الدار. يا خا عليك، واش راكي دايرة في عمرك؟ دوك يجي جيمي. راضية ما تزيديش على روحك. وهذه كيما كنتو تشوفوا ايناس الطبيبة تاعنا، خوتنا en plus جارتنا. ايناس عطينا كلمة. نبغى نقول لكم مرحبا بكم معنا، ان شاء الله تكونوا بخير. كيما راكم تشوفوا راضية مسكينه ما راهيش مليحة اليوم، جيمي طول عليها، اما انا راهي نديره في روحها هاد الحالة. مزية انا جيت ودرت لها injection ودوك تريح ان شاء الله. وشنو راضية انسانه حساسة بزاف، وعلى هذا لازم كامل نسعفوها قد ما نقدر. اسمع واش قاعد دير يا مصيبة، روح حوس على جيمي. بصح نجيب صوالح هيبة. ازرب طير. اوه c'est pas possible. واش عيشك جديد؟ لا جديد لا والو، انا شاك فيه عند امه. خلاص عيط لها ونشوف واش كاين. أب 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 أب. انا هذيك المراة برك ما نعيطلهاش، ولا ما تعيطلهاش انت، مراة تحكي مع مراة. ابدا، من سبع المستحيلات عياش. انا هذيك المراة مستواها ومستوايا ماشي كيف كيف، وتعرفها تعييني. عيط لها انت. اواه انا تاني ما نعيطلهاش. هيا شوف بنتك مسكينه، شوف. روح من فضلك انت حوس عليها مالا. هيا عياش مساء الخير. واش تدير عندكم؟ تفضلي يا مدام. واش بك مقلق؟ واش يا مدام تفضلي، ما كاين والو. C'est pas possible. انا شفت طبيبه ايناس جات لهنا وعياش خرج مقلق، انا خليت شغلي وجيت. واش كاين؟ جيمي سيبي مسكين خرج وغبر. جيمي خرج من الدار، وين راح؟ طلع يسقم لي في parabole، مانيش عارفه واش من satellite داه. جيمي خرج من الدار. لا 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 لا، وين جيمي راح؟ جيمي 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 راضية مسكينة. يعطيك الصحة يا إيناس يا بنتي، بالك لو كان جبت لها اختها والله ما تجيها كيما انت. ودوكا مليحة كيفاش خليتيها. واش تحبي نقول لك خالتي عيشه؟ انا راضية راهي كي اختي وبلا مزيتي. شوفي الا على حالتها راني درت لها l'injection راهي تريح في ال chambre ديالها. وشنو نقول لك، الصح هذاك جيمي تبان لي مرقها شوية. بنتي على هذاك جيمي ماشي مرق، هذاك هبل كثر على ما وصاوه. احنا زوجناها به، قلنا تتهنى وتهنينا، كي تشوفي ما تهنات هي ما تهنينا. لو كان شفتي حالتها من قبيل قسمت لي قلبي. وانا دوك واش راح ندير لها؟ ها صاحبتك وانت تعرفيها راسها خشين، دبري عليا بنتي انت، انا خلاص. شوفي خالتي عيشه نقول لك الصح انا كل ما نجبد لها على جيمي تاكلني، وليت ما نحبش نقلقها. انا لو كان نديرو برايي شوفي نسعفوها، الله غالب واش راح ديري، وما تقدريش تعرفي رحمه ربي واسعة، بالك يجي نهار ان شاء الله وين ربي يرزقهم بوليد وكل حاجة تولي بلاصتها ان شاء الله. يا بنتي من فمك ربي على هذاك الشيء اللي راني نساعف. ان شاء الله ربي قادر على كل حاجة. استغفر الله. واش هكا ديك كاش اخبار كاش جديد؟ فليت الحومه ماما فليتها يا اخي، واحد ما يعرفه. يا حي عليا نسيت العزا jamais خرج من الدار، حزيني فيه. وحقا اختي مليحة شوية. عيشه كاش اخبار عياش؟ ما كان الاخبار لا والو، ما فهمتش انا الطفل هذا حتى في الحومه القديمة نتاعو واحد ما يعرفه. ايه انا بان لي الطفل هذا عمره ما خرج غير النهار. اللي تزوج فيه. دوك حنا واش حنديرو؟ انا على حسب رايي نخبروا الشرطة وهما يخدموا خدمتهم، هذا ما كان. ما تشوفوا شرطه ما تشقوا روحكم، انا جبت لكم الخبر اللي فرحكم. اي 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 بلاق بلاق بلاق. او جيمي شو هذا؟ ما خص القرد غير الورد. خدت نسيبي هذا الورد كي يكون طايح من الفوق تعنقشت فيه ما حبس جو فيه. شوف اسيدي وراهي راضية. اي في الكومة شمبرة راضية. خلي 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 يعني خلي يعني. بلا عقل بلا عقل بلا عقل بلا عقل. J'arrive راضية. ماشي نسيبتي بيلك بلي انا capable. بركة بلا تشونيع. خويا تفضل شرب قهوة قازوز. يعطيك الصحة، عندنا الواجب نقوموا به. يا خويا ربي يعاونكم، تفضل نوصلك. هي الحمد لله. شفتي خالتي ربينا في غير الخير. منتقم جبار. وانا مسكين يقسم بالقلب والله غير غارني حتى الورد ودخل به. اي راضية. جيمي بالك بلي اليوم طلعت للسطح على جالك. اي وعلاش انا قلت لك طلع للسطح؟ يماك اللي قالت لي طلعت لي قليلة على ال parabole باش نبين بلي انا capable. علاش ما خليتش كادي يطلع في بلاصتك؟ كادي واش بابي؟ على بالك انا واش صرالي على جالك؟ تغاشيت غير قالوا لي جيمي ما كاش وما شفناش، وليت ما نشوف والو مع الدنيا. على بالك في الحكاية هادي كاع واش راهي غيدت لي. وشنو جيمي؟ كيما فطرت معاكم. Ah bon تسمع انايا ما غطكش. ميرسي جيمي. انتو تقول لهم دعاوي الخير. اي من طايح من السطح وما نسيتنيش. راضية واش درتو فطور اليوم؟ ايه انا بصباح ما كليتش. ايه نوضي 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 كنا طيبين شوية باك لانه الفطور يعني عيدي.